السلام عليكم يا احلى واغلى متتبعين، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير يا وجوه الخير. فيديو جديد ويوم جديد مع اختكم معنا. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو وما تبخلوش علينا ب les likes، بال partage، فضلا وليس امرا منكم. شكرا لكم بزاف. بديت لكم هذا الفيديو هذا، اللهم لك الحمد. المهم القناة ديالي راه تحل المشكل اللي كان عندي، والله يهدي بنادم على راسو. وهذا الشيء اللي كاين، ما دايرين والو، دايرين غير اليوتيوب. نتمنى من الله يعطينا منه طريب الخبز وما دايرين حتى شي حاجة اللي هي كبيره، والحمد لله على كل حال. المهم اخوتي المتابعين، نبدا معكم الفيديو هذا النهار هذا. طلعت شروق للطبيب، طلعت هنايا للطبيب المركب وهبطتها صافي. ما الصراحة ما صوبوا لي والو تماك، ما داروا لي حتى شي حاجه، والبنت عندي عيانه بزاف وصافي. هنايا كنت جيت، كنت عاد دخلت، خرجوا لي يلاه شي دواء، كنت خديت لها واحد جوج دواء، وديك الدواء ما صاوب لها حتى شي حاجة. وهنهبطها ان شاء الله، نهبطها للطبيب باش ندوز لها ان شاء الله يا ربي. بقاو معايا تشوفوا. هنهبطها ان شاء الله للطبيب، لان عندها الميكروب في هذا، عندها الميكروب في المصاران، وعندها الميكروب في النبوله، وطالع على حتى الحلق ديالها، يعني طالع على حتى السنان حتى الفوق. صافي هنايا جبرت النور، عصرت لها واحد كاس ديال العصير، ما بغاتش مسكينه تشرب. ما هي مسكينه قطع الماكلة نهائيا، ما تاكلش نهائيا. صافي هنايا خليتها نعسه واحد شويش على ما نوض نوجد الغدا، لان كيخصني ضروري نوض، راكم عارفين ما يمكنليش عاوتاني ما نوجدوش الماكله. واخا الصراحة الماكلة ما تنكلش، ملي كنت الدراري عندك مراضين ما يقولكش عليك الماكله. هنايا تنصب شوية ديال اللحم، مع جبت في يدي شوية ديال الملوخية واحد شوية ديال القرع، وصافي غادي نصبها الغدا. هذا الفيديو ديال البارح ديال الجمعه. صافي عاد ندير لكم ليلو المونتاج باش نحط لكم. حتى قال لي ديك السيد الله يكثر الخير ديالو، حتى رد عليا، قال لي صافي دابا غير مونطي لي شي فيديو حطو، لان كانوا ضاربين لي القناة. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله، مشي حتى شي قناة كبيره، يعني قناة صغيرة وطامعين فيها. ايوا الله يهدي البشر، الله يهديه على الاقل ديالو. هادشي اللي نتمنى لما ديال الهداية على الاقل ديالهم، العقل اللي عندهم. ما مصاوبه والو والله، دايرة غير اليوتيوب نترزق منه الله، ومازال ما عطاني والو لليوتيوب. القنوات الصغرى راه والو، راه ما كاين لا خلاص لا والو، غير نضربو تماره والحمد لله. غير نقولوا على الله وعسى هاد القناة تطلع، نتمناو من الله تطلع. راه عندنا الامان في الله سبحانه وتعالى وفي الرضا الوالدين وخوتنا المغاربة اللي في القلب ديالهم الرحمه، ويبغيو الواحد يطلع، ما يبغيوش ما يبغيو كما كان كما نقولوا يبغيو يوقفوا، هيثا يوقفوا مع ختم الدريويشه اللي في دابا اللي ما عندهاش. نتمناو من الله، عندنا الله سبحانه وتعالى، ونتمناو من الله انا القناة ديالي تطلع. هادشي اللي عندي الامان، غير نتعاون بها ولا غير بالدواء ولا غير بالصاير ديال الدواء ديال بنتي. هادشي اللي نتمنى من الله. صافي هنايا المتبعين، هنايا شوية ديال اللحم، درت لها شوية البصله، ودرت لها واحد الحبة ديال المطيشه حكيتها لها، ودرت لها شوية ديال السكنجبير، الخرقوم، اليبزار، وشوية ديال الملحة والثومه. صافي يعني نرد اللحم تشحر، غندير لها الماء صافي وانا هادي. المهم راني ندير لكم المونتاج وانا عقلي ماشي معايا، ها قبلو صافي عليا. صافي من بعد هنا ما طابت اللحم، صافي درت له هنايا طابت اللحم، غادي ندير القرع وملوخيه اللي عندي مخصولين مزيان. غير الشهوة ديال النفس والله العظيم، هي مازال تسمع فيكم هاد الملوخية باللحم، والله هي مازال عندي في الثلاجة، حتى واحد ما بغى ياكل. الجاره ديالي اللي تحت مني الله يعطيها الخير عطاتنا غطير ديال الطعام. صافي حنايا ما عندناش العقل ديالنا الماكله، شروق خلطنا العقل ديالنا مشتت والله. والحمد لله اللي جات مع الله مرحبا بها. انتم الله يعطيها الخير عطاتنا غطير ديال الطعام، به تغدينا. واخا غرفت لهم شوية ديال هذا ديال المرأة، ما بغاوش الصراحة يتغداو الدراري، وصوت لهم واحد شوية ديال الشلاضه ما بغاوش يتغداو. صافي هنا تتغديت، هنايا حتى تغديت وتانا نغرف معاكم. ها غرفتها وجات الصراحة جات دايرة ديتها للطنجره. صافي كلينا ديك غطيه د الطعام، الله يعطيها الخير والله يقوي عليها الخير والله يعطي كل من عطى ولا كل من وقف معنا هو ما عندوش، وكل واخا غير بالكلام الطيب واخا غير يسول عليه، الله يعطيه الخير والله يرحم الوالدين لاي واحد. وانشكر اي واحد اللي وقف معاي وساندني، والله يجازيكم بالخير والله يرحمكم الوالدين. صافي هنايا تغديت، هزيت البنت. الصراحة الزوج ديالها هاد السيدة هذه اللي عطاتني الطعام هو اللي هزالي مسكينه دي على الموتور وهبطالي حتى لواحد البلاصة في هنايا في فاس. الناس زعما اللي عارفين زعما فاس، هبطالي حتى للطريق جديدة. صافي دخلت هنايا وانا هوت مسكين والله الا حملت على ظهري وعرفتو شي حرقت لي ظهري والله، مع يدي مريض والله الا صعيب الحال، ولكن ضروري. هو مسكين اللي هزالي وهبطالي حتى لتماك وانا عاد هوت على رجلي. صافي دخلتها درت لها التلفازه هنايا. من بعد هنايا ما درت لها التلفازه اللي عندها الميكروب في المصاران، عندها الميكروب قبيح بزاف، عندها الميكروب في المصاران، ومشى لها النبوله وطلع لها حتى الحلق ديالها، يعني السنان خصهم يزولوا. قلت له واش الكلاوي عندها زعما واش الكلاوي زعما مشى لهم الميكروب؟ قال لي لا، او لي ولكن الا بقات على هاد الحالة يقدر يمشيو له. وتا الفيديو اخر ان شاء الله.